بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نوريكم كيفاش تكوليو. انا نكوليو دوك الوكالة تاع النويه تاع التلقيح. هيا ب la colle تاع ال tube، هيا تكولي باش ما تبقاش تقطر وتطيح السرقة ونحيطي على بعضها. ايوا من بعد عاود هي دوك جوانتيها. وانا مع العامل وانا نوجدو النوية التلقيح باش يكون عندنا ديما ملكات ملقحين. اللي يحتاج ملكات ملقحين مرحبا، عذراء مرحبا، اللي يحتاج سلالة صحراوية مرحبا، سلالة اللية مرحبا.